Bien, donc نكمل toujours في la notion تاع les types تاع c'est-à-dire les deux opérandes تاع l'affectation, l'opérande à gauche l'opérande à droite يكونوا compatibles. علاه ما نقولش identique. هي نقول égal مانيش غلطة. بصح من الأحسن نقول compatible علاه؟ باسكو كاين هاد الإضافة. هنا ينجم يكون لو تيب تاع لا فاريابل انتيي ولو تيب تاع ليكسبرسيون ريال، هذا يكون عدد طبيعي وهذا عدد حقيقي بوسيبل، ونديرو الريال افيكتوه الاخر وي. علاه؟ واش غادي يدير هنا؟ يدير لا بارتي انتيير، يدير الجانب الطبيعي، مثلا 2.5 يحط 2 في لا فاريابل وما يديرش 0.5. هذه هنا في ليكزيكسيون انفورماتيك. دونك سي بور سا كو كاين واحد لا نوسيون جديده هنايا نزيدها لكم، كاين دي تيب سوبيريور و دي تيب انفيريور. اوكي، دي تيب سوبيريور اي دي تيب انفيريور. هنا نزيد معلومه هنايا، كاين دي تيب اون جينيرال نجمو تطلعوا عليهم تقراو عليهم شويه تبحثوا، سي توجور بيان باش تشوفوا نكتشفوا دي نوسيون بصح توجور باش نكملوا معلوماتنا. كاين دي تيب سوبيريور سي تيب دو دوني، بيان سور هنا نزيد تيب دو دوني تاع لي دوني تاعنا انفورماتيك supérieur et des types inférieurs. Donc un type بشكل عام un type. ok bien, donc un type inférieur, il peut être affecté. Donc l'affectation égale ولا الأخرى، faut mieux ندير le symbole تاع l'affectation. ça يقولنا في l'algorithmique نخدمو بلا flèche. je vais prendre ma flèche ici. Prends ma flèche à l'inverse. CTRL C. Bien, donc je vais ici. ممكن un type inférieur il peut être affecté avec un type supérieur. ok, هذه une erreur غير باش الطالب بون با اون ايرور، اون رومارك غير باش الطالب يعرف علاه قلت كومباتيبل ما نقولش ايدونتيك بيان ايغال، باسكو نقول ايغال ما نقدرش نطبق هذه تاع اونتيي افيكتي له ان ريال، ما نقدرش نقولها. vous voyez très bien. donc un type inférieur peut être affecté avec un type supérieur. ok bien. مثلا ان تيب انفيريور في الكات تاعنا يقدر يكون ان انتيي، دونك نعتبروه ان تيب انفيريور، وكاين عده من بعد تكتشفوهم في لا بروغراماسيون. وهنايا سوبيريور لو ريال، حقيقي العدد الحقيقي. جو في اسيي باش ما نضيعش باسكو جو بو فيزواليزي. نعاود شويه ندير باغ اكزومبل 28 مليحه. تري بيان. دونك مثلا l'entier il peut être affecté avec un réel. العكس غير صحيح. le réel ne peut pas être affecté à un entier parce que le réel il est supérieur ou l'entier inférieur. donc ما ينجمش السوبيريور يدير قيمه تاع الانفيريور. c'est pas vrai, c'est faux. donc هنا نجمو نديرو هنا لا. c'est pour ça que compatible les types اللي يكونوا يقدروا يتماشوا مع بعضهم compatible. اوكي دونك نعاود نقرا هذه الملاحظه مهمه. دونك في لافيكتاسيون الطالب كيقعد يخدم الالغوريثم تاعه ويبغى يخدم لافيكتاسيون اللي قلاه ينتبه لهذه الاشكاليه. اللي كيخدم لافيكتاسيون اللي هاد لي دو زوبيروند يكون عندهم نفس التيب او تيب كومباتيبل. وشرحنا كيف يجي كومباتيبل اللي كوم كوا يكون لو تيب انفيريور ينجم يدي قيمه التيب سوبيريور، العكس غير صحيح. اوكي بيان. دونك هذه لا غومارك بغيت نمدها في لافيكتاسيون مهمه. بيان. دونك ميتنون هادو هاد ليكسبريسيون اللي قلنا هنايا، قلنا ممكن الاخر تاعنا تكون كاين شفناها هنا، راها كاينه هنا. Très bien. قلنا في l'affectation عندنا لا فاريابل افيكتو لها اون فاريابل سامبل كونستانت ou bien اون اكسبريسيون. دونك هذه الاكسبريسيون تقدر تدي عده اشكال، نعطيكم بعض الاشكال اللي ممكن نخدموا بها. مثلا قد يدي اون كونستانت كيما شفنا قبيله قلنا اكس افيكتناها 8 القيمه 8. قلت كاين اون كونستانت اكزومبل سورفاس جو افيكت 40 200. تري بيان. عندي لا فاريابل اللي عطيناها ليدونتيفيكاتور سورفاس افيكتناها قيمه 40 مليحه. عندنا مثلا قد تكون اون اوتر فاريابل ما تكونش قيمه هكا فيكس، تكون اون فاريابل اوتر فاريابل. باغ اكزومبل عندنا اون فاريابل سميناها دوني افيكتناها فالور ميموريزي، دينا اون فالور كانت كاينه في لا ميموار وعطيناها موجوده في اون اوتر فاريابل سميناها فالور ميموريزي. هذا سي نون تاع اون فاريابل. نورمالمون لو نون تاع اون فاريابل يكون نورمالمون لي ما كاينش ليسباس. دونك انا باش نسقط من الناحيه التقنيه فقط سينتاكس. دونك دي عندنا دو فاريابل سميناهم دوني كيما مثلا تقول اكس ولا دير ايكغيك، سي كيف كيف. هنا باش نبسطها لكم نجم كاع نقلع هذه دوني
ولا ماشي نقلع، ندير هنايا اكزومبل اخر اكس ونافيكتي له ايكغيك باش نبسط لكم الامر. بلي تسميه على حساب لو بروغرام، على حساب الالغوريثم. ايكغيك اوكي بيان. دونك là l'espace باش j'aurai au moins qu'est-ce que je vais faire ici. Je voudrais pas avoir de l'espace. Bien. Donc par exemple x affecté à y ou bien كيما هنا عطينا une autre variable سميناها donnée affecté لها la variable valeur mémorisée. المهم ماشي une variable constante، يمشي لا كاز ميموار y يشوف la valeur اللي فيها ويمدها ل x. Vous voyez؟ دونك سي بور سا قلت لكم هاد لافيكتاسيون ماهاش ليغاليتي، باسكو هنايا قيمه ايكغيك فيها 5 مثلا، وعندنا لا كاز ميموار اكس، يدي 5 من الايكغيك، يخلي 5 في الايكغيك ما غاديش يقلعه ويحطها في الاكس. تري بيان، تولي الاكس عندها تساوي 5 المحتوى تاعها، والايكغيك محتواها ايكغيك مليح، محتواها اكس مليح. مالغري كو لي فالور سون ايغال، بصح لي زومبلاسمون ماشي كيف الايكغيك راه في اون كاز ميموار وحدها، عندها اون ادريس وحدها، والاكس راه في اون كاز ميموار وحدها، عندها اون كاز ميموار وحدها. Vous voyez؟ دونك سي با كيف. Bien, donc je vais vous montrer l'exemple في البروغرام كي نديرو ان تي بي. maintenant donc كيما قلت لكم donc x راح لا كاز ميموار اكس كانت خاويه، هنا راح لا كاز ميموار ايكغيك فيها قيمه معينه، دا قيمه الايكغيك وحطها في الاكس. دونك من ناحيه القيمه لي كاز ميموار اكس ايكغيك نفسها، ولكن من ناحيه لومبلاسمون لوندروا الاكس راه في اون كاز ميموار وحدها، عندها الادريس تاعها وحدها، وهذه راه في اون كاز ميموار وحدها، عندها الادريس تاعها وحدها. ديجا اول فرق بيناتهم الاسم، هذه يسموها اكس ويسموها ايكغيك ماشي كيف. دونك كي الاسماء ماشي كيف دونك ما نجموش نقولوا بلي سي اون ايغاليتي، سي اون افيكتاسيون. نفس الشيء دونك هنا قلنا تدي الشكل تاع اون كونستانت هاد ليكسبرسيون كيما هنا، او بيان تدي اون اوتر فاريابل كيما هنايا، عندنا هنا فاريابل هنا فاريابل باردون. عندنا كذلك تنجم تدي الشكل تاع ان ريزولتا دون فونكسيون، يكون عندنا ستادير حساب. بون هذه تاع لا فونكسيون مازال ما شفناش، غادي نشوفها في البروغرام. ما معنى اون فونكسيون؟ مثلا هذه لا فاريابل ريزولتا فيها لا راسين كاري تاع ان نومبر، سي اون فونكسيون. ou bien un calcul portant sur des différents éléments. ثاني عندنا un calcul اللي فيه بزاف لي فاريابل. مثلا بغينا نحسبوا لا سيرفاس تاع ان سيركل، دونك نديرو سيرفاس شنو افيكتو لها بي، سي اون فاريابل سميناها بي، قيمه تاع 1.34 اللي هي بي اللي نعرفوها في الرياضيات ولا الفيزياء، فوا لو كاري تاع لو ديامتر، نديرو المربع تاع لو ديامتر. اوكي دونك ديفيزي على 4 مقسوم على 4، هذا هو لا سيرفاس تاع ان سيركل، نعرفوها في الرياضيات لا سيرفاس تاع ان سيركل. هنا درناها على شكل اون افيكتاسيون بصح باستخدام لو كونسيبت فاريابل تاع لانفورماتيك، لو كونسيبت فاريابل اللي هو ستوكي في اون كاز ميموار وعندها اون فالور، فويي بلوس لا نوسيون دو فونكسيون اللي غادي نشوفوها من بعد. المهم هذه هنا راسين نومبر سي اون فونكسيون اللي خدمنا لا راسين كاري، وهنا كاري ديامتر سي لو كاري تاع الديامتر التربيع تاع لو ديامتر. اوكي دونك مهم هاد ليكسبرسيون تقدر تدي عده اشكال ونكتشفوهم مع التمارين ومع دراستكم تاع لي ستركتور دو لي دوني اللي غادي تشوفوها. اوكي تري بيان. مانتونون من ناحيه باسكو غادي نديرو تي بي باللونغاج سي، دونك دون قلنا شاك هي بشكل عام لا سينتاكس تاع اللونغاج دو بروغراماسيون، كل لونغاج عندها لا سينتاكس تاعها. بالنسبه لكاع لي انستركسيون من بينها الانستركسيون دافيكتاسيون، دونك شاك لونغاج دو بروغراماسيون ا سا سينتاكس اوكي سبيسيفيك خاصه، c'est-à-dire كيما حنا غادي نخدموا بالسي. دونك في اللونغاج سي لافيكتاسيون عندها ليغاليتي، السيمبول تاعها سي ايغال في البروغرام، في الالغوريثم ندير ديك لا فلاش اللي لا سونس تاعها جاي فيغ لا غوش، بصح في البروغرام تكتب بالايغال. لا سينتاكس تاع ان كومونتير كنا حكينا في لا فيديو اللي قبل على لي كومونتير، قلنا نجموا في لي بروغرام تاعنا وبين لي زالغوريثم نديرو دي كومونتير، علاه لي كومونتير ملاح يعطونا معلومات علاش انا نخدموا، ولكن ما عندهم حتى دور في ليكزيكسيون ولا في الريزولتا. دونك سي دي انستركسيون مورت معاهم، سي با دي انستركسيون، سي دي فراز ما عندهم حتى معنى من ناحيه لو ديرولمون تاع ليكزيكسيون. دونك سيدير الكومبيلاتور كي يجي عند كومونتير ما يدير والو، باسكو ما هي غير هضره ملي حنايا سي ان كومونتير باش حنا نعرفوا باللي في هذه المرحله اش خدمنا. مانتونون قلت لكم سورتو لي كومونتير ملاح ملي يكون بروغرام كبير ولا الالغوريثم كبير بزاف فيه 200 سطر 400 500 على حساب البروغرام، الا كان ان بروجي دونك اوتوماتيكمون يكون كبير بزاف باش الطالب يلقى روحو بين البروغرامور يقدر يلقى سادير لي زيتاب تاع البروغرام، يقدر يلقى المراحل تاعهم ويقدر يغير ولا يكوريجي اكسترا. لو كومونتير يعاونه. دونك لو ديبي لو سيمبول تاع الديبي اللي نكتبو في الالغوريثم في البروغرام نديرو هاد لاكولاد اوفيرت، لا فان نديرو اكولاد فيرمونت موجودين في الكلافي. بيان دونك ان شاء الله باش نتوشو كاع الصوالح غادي نمشيو نديرو البروميي بروغرام تاعنا بالديف سي بلس بلس. دونك بون غادي نخدمو ان بروميي بروغرام، باسكو عندي هنايا